أهلا فيكم في قناة ماجيك فود حسونة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم طيبة، ومرحبا بكم معايا من جديد في قناتي ماجيك فود حسونة. ما شاء الله غادي ندير أنا وياكم جنيوحات ديال الدجاج. هاد العلبة هادي جبتها فيها 5 كيلو ما شاء الله. جبتها من ألمانيا كيف ما تشوفوا، حلال بطريقة إسلامية. غادي نقاد انا وياكم اليوم جنيوحات ديال الدجاج. غنديرهم بواحد التتبيله رائعه، تيجيو لذاذ، يعني تتبيله بسيطه جدا ولكن راه كيجيو رائعين في المذاق وتيجيو مقرمشين. نبداو على بركه الله. غادي نبداو على بركه الله. حاولت نفتحها من هنا من الجوانب مسدوده باحكام. غادي نحلها هكا بالسكين. انا بطبيعه الحال ما غنستعملش هاد الكميه كامله لان هذا 5 كيلو. غادي ناخذ غير واحد الكميه بسيطه، يعني الافراد العائله ديالي. بسم الله. خديت هاد الكميه هذه. غادي بطبيعه الحال نغسلو مزيان بالملح والحامض ضروري. بسم الله. حيدوا منه داك الدم، هكا باقي فيه دماء شويه ديال الدم هكا ديال نصفيو. نبقاو نغسلوه حتى يولي لينا داك الماء صافي. نرجعو نغسلوه مره اخرى، نغسلوه مزيان. مع ذلك نقي ما شاء الله، ما فيه لا شعر لا والو، لا ريش لا والو. غادي نديرو هنا هكا، نصفيه من الماء، نخليه يتصفى. هنايا غادي ناخدو حامض هكايا. عندكم معصره، انا كنستعمل غير هاد الطريقه هذه كتجيني سهله. كناخد حتى الهبر ديال الحامض حتى هو تنستعملو. بهاد الطريقه هذه. هكا حصلنا على عصير ديال الحامض. هاد الحامض هذا غادي نضيف ليه الملحه وغادي نخلط مزيان تينسجم ليا الخليط. بعد ما وجدنا العصير ديالنا غناخذوا هاد الجنيوحات هادو، غنحاولوا نشفوهم مزيان بهاد الطريقه هذه. انا خديت هاد البابي هذا ديال المطبخ، غادي نحاول هكا نشفو. يعني بابي يكون نوع ممتاز باش ما يلصقش لينا على الدجاج ديالنا. هكا تنشفوا الدجاج ديالنا كامل. بعد ما نشفت الدجاج ديالي كامل، كيف ما تتعرفوا الجناح هكا تيجي جوج الاطراف، فيكم تقطعوه هنا غير هاد الطرف هذا. انا شريته هكا. غادي نكب عليه الحامض بهاد الطريقه هذه. الا كان عندكم الوقت فيكم ديروها نهار قبل، تخليوه هكا مرقد باش يجي لذيذ وشارب. وغادي نخلط هكايا. الا خليتوه ليله قبل تيجي يا سلام، ما غاديش نقول لكم تيجي رائع، تيجي شارب مزيان. وغادي نخليه مده تقريبا شي نص ساعه. دابا غادي نوجد انا وياكم تتبيله ديال الدجاج. هاد المرحله هذه بزاف مهمه، تبعوها معايا من الاول حتى الاخر. غادي نبداو على بركه الله. هنا عندي الموطارد والخردل تقريبا 2 معالق كبار. غادي نضيف تقريبا معلقه كبيره
ديال صلصه الصوجا. ما تكتروش، ما تنساوش، لان غسلنا الدجاج بالملحه. غادي ندير واحد الملعقه صغيره ديال السكر اسمر باش يقاد لينا الطعمه ديال الدجاج، لانه فيه الصويا والملح. عندي هكا نص معلقه ديال الابزار، هنا عندي 2 معالق صغار ديال الثومه بودره، فيكم ديروا ثومه طريه. عندي كذلك بابريكا او تحميره او فلفل احمر. انا هذه عندي شويه حاره، راه كنستعملها ديما حاره. الا انتبهتوا نتوما فيكم تستعملوها عاديه او فيكم تستغنوا عليها كذلك، ولكن هي كتعطي لون زوين في الدجاج ديالنا. هنا عندي ملعقه ديال الاعشاب، فيها مرد الدوش، فيها الزعتر، فيها الحبق. غادي نضيف معلقه، الا ما متوفرش عندكم فيكم تستغناو عليها. هادو هما المكونات كاملين، غادي نخلطوهم بطبيعه الحال بزيت الزيتون. غادي نضيف واحد الكميه ديال زيت الزيتون، تنشوف الكميه اللي غادي تكفيني، تقريبا نص كاس هكا. غادي نخلط الجميع. تينسجم لينا الخليط. هنايا غادي نضيف واحد البيضه، هنا غادي ناخدو غير الصفار ديال البيض، غير الصفار بوحدو غادي نضيفوه للخليط، لانه البياض ديال البيض تيحرق لينا الدجاج وتيدير لنا رغوه بزاف في الزيت، يعني نستغناو عليه من الاحسن. وغادي نخلطوا الخليط ديالنا، تينسجم لينا، تشوفوا منسجم مزيان. الخليط ديالنا ها هو واجد، رائحه زكيه. صافي غادي نضيفوا الدجاج ديالنا. الدجاج ديالنا بطبيعه الحال غادي نصفيوه من داك الزوم، هذاك الماء ديال الحامض والملح اللي رقدناه فيه قبل، غادي نحيدوه نهائيا، ولكن ما نغسلوش، غادي غير نصفيوه. انا تنوريكم الطريقه درجه درجه هكا. حيدوا هاد الطروفه ديال الحامض، مابقيناش بحاجه ليهم. يتصفى مزيان عاد باش نحطوا التتبيله ديالنا. غادي نحطوا الدجاج ديالنا هنا في السوبيره. هاد الطروفه الكبار ديال الحامض نحيدوهم. وهنا غادي نضيف التتبيله اللي قادت لينا. نتوما عينكم ميزانكم، التتبيله راه تتكون على قد كميه ديال جنيوحات، يعني ما فيكمش، ماشي ضروري يكونوا جنيوحات، تقدروا ديروا حتى فخيضات، ديروا حتى صدر تاع الدجاج. حطيت انا واحد المقطع في فيديوهات قصيره دايره فيه غير صدوره ديال الدجاج مقطعه من الطروفات. راه التتبيله اللي درت هي نفس هذه. وغادي نخلط بيديا، ضروري نخلط بيديا باش نعرف ان كلشي الخليط خدا حقه من التتبيله. يعني هاد التتبيله هذه الا درتوها نهار قبل، يا سلام، ما نقولش لكم الدجاج كيجي غادي يجي لذيذ بزاف بزاف بزاف.
للاسف لضيق الوقت انا استعملتها في نفس النهار. جربوها وخليوا لي الاراء ديالكم، تعاليق. شوفوا كي دايره، يا سلام هكا معلكه. غادي نخليها الدجاج هذا مرقد تقريبا شي نص ساعه، وغادي نمشي نوجد انا وياكم المقبلات اللي غنحطها مع. بما انه هذه وجبه ديال العشاء غادي نحاول ما ندير شي حاجه ثقيله بزاف، ندير شي وجبه خفيفه يعني فيها خضروات وداك الشيء. مهم هذه البطاطا هذه جبناها من عند لي سويس، هذوك العربيه كيبيعوها، كيزرعوها بيو، كيزرعوها لراسهم، وحنا تنمشيو هنا قريب ليا ما بعيدش. وشوفوا انا اش لقيت هكا، قلت نبارطاجيها معاكم. لقيت هاد البطيطات هادو لقيت هاد البطيطات هادو، شوفوا الشكل ديالهم شحال زويون، على شكل القليب. قلت نبارطاجيها معاكم يعني ما عنديش القلب هكا نقطعهم ونطيبهم ما عرفتش اش غندير فيهم، نطيبهم ولا نخليهم. المهم غنخليهم هكا ديكور. سبحان الله، قليبات. ونستمروا في الوصفه ديالنا. المهم هاد الوصفات هادو راه ماشي غرابين، راه عندي ديجا انا حاطاهم في القناه ديالي. غادي نديرهم هكا تك تك هكا بسرعه باش ما نطولش عليكم، تشوفوا غير الطريقه البطاطا هذه غادي نقطعها، غادي نديرها بالقشر ديالها. هذا البطاطا القشره ديالها بيضاء، البطاطا البيضاء تكون القشره ديالها رقيقه بزاف، واصلا القشره ديالها فيها فوائد. يعني غادي نقطعها هكا بهذا الشكل هذا صافي في ساعه الطيب. التتبيله ديال البطاطا غادي نديرو معلقه ديال خميره او فلفل احمر، معلقه ديال الثومه بودره، كذلك غادي ندير ملحه حسب الرغبه. الملحه انا غندير 2 معالق صغار. فيكم ديروا كذلك الحار، انا غندير غير واحد شويه هكا نص معلقه. ديروا الحار او ديروا الهريسه توفر عندكم. هنايا عندي شويه ديال روزمارين يابس هكا نهرسو باش ما يبقاش شويه عواد طوال. الرائحه ديالهم تتشهي. هنا كذلك عندي ديك الخلطه ديال روزمارين، مرد الدوش، الزعتر، وكذلك الحبق. غادي ندير غير واحد شويه هكا. غادي نخلط كلشي بزيت العود. غادي نخلط الجميع. هنا غادي نحط البطاطس ديالي بعد ما غسلتها بطبيعه الحال. المهم انا عندي راه في الفران هكايا غنختصر الوقت. غادي نحط البطاطس بالشكل هذا، نص هكا نفرقها باش كل الاطراف ياخذوا حقهم من الطياب. وغادي نحطوا الجزر كذلك نفس الجانب وغادي نخلطها. ونمدوه كذلك هكايا.
غادي ندخلوهم الفران. راه في ساعه تيطيبوا، ما تياخذوش وقت بزاف. ما نجيو فين نطيبوا الدجاج ديالنا حتى الخضره تكون وجدات. هذه من الافضل نسلقوه، يعني احسن طريقه للبروكولي هي السليق. هنايا بروكولي درت ليه الملحه، مشى لي هذا المقطع هذا ما صورتوش. غادي نديرو فوق النار غير تبدا تغلي الطنجره ديالنا. كنحسبوا ليه 10 حتى 15 دقيقه وتنحيدوه، تنكبوا عليه ديك الساعه الماء بارد باش يبقى لينا هذاك اللون الاخضر ديالو، اللون الجميل ناصع، ماشي اسود، يعني ما يميلش للسواد. غادي نحطو مقله هكا غرقه. فيكم ديروا تفريتوس. غادي نستعمل زيت القلي الكميه اللي انا محتاجاها. حاولوا ديروا غير الكميه اللي تحتاجوها بالضبط، لانه هذا الزيت هذا قليو فيه مره ورميوه من الاحسن. هذا غير خبز يابس ومطحون. كنحاول الكاميرا تشد لكم كل شيء. غادي نبداو العمليه ديالنا. هكايا لا شابلاو ديالنا باش ما تبقاش شويه. حتى كنديروا الدجاج ديالنا كامل. هاد الدجاج ديالنا تحمر ما شاء الله كيف ما تشوفوا. صندوق الوصف غادي نخلي لكم روابط ديال بعض الوصفات بحال هاد الوصفه هذه ديال الخضار او ديال لي سالاد تبغيو تزينوا بها الاطباق ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. ولا اول مره تتشاركوا في القناه ديالي ما تنساونيش من اشتراك وشي تعليق محفز. وتنشكركم بزاف الا وصلتوا معايا حتى لهنا. تنتمنى لكم شهيه طيبه والى وصفه قادمه باذن الله. باي.